السلام عليكم ومرحبا بكم احبابنا واصحابنا في حصة فهمه جديدة. Bon، كيما تعرفوا كثير من les jeunes تاعنا حابين يتزوجوا، بصح كي يلقاو شروط خيالية بدلوا رايهم. خلوكم مع هذا السكتش ونعاودوا نرجعوا. صحي صحي، ريح ريح ريح، تفضل تفضل يا ابني، تفضل تفضل ريح. خير ما جابك همني؟ في الحقيقة الحاج، على بالك أنا جيت نخطب في بنتك. ايه مرحبا بك مرحبا بك، احنا اللي قصدنا jamais نردوه، والراجل والله ما نرجعوه ابني. الله يحفظك الحاج، ربي ايه صحيت صحيت. انا عرفت شنو نقصد الحاج. ربي يبارك فيك ربي يبارك فيك. معليش، واش تخدم ابني؟ في الحقيقة الحاج، أنا من درت المزرعة ما رانيش قاعد خلاص. ياه والله الحاج، شوف 18 ساعة وأنا واقفة عليها. باين باين في وجهك. إيه. نحصل، زيد عندي نحل، نبيع القلة، نشري، مانيش قاعدة. خير كبير خير كبير. وكاش ما زيد تاعهم ولا والو؟ الحاج استمى انا بدرت حبه حبه، وزيد مرة على مرة اصحابي يبعثوا لي ال produit، يبعثوا لي استمى هكا شوية دعم، خدمت الحمد لله. الله يبارك الله يبارك. تعرف الحاج لازم الواحد يتحرك، مش وقت قاعدة. ايه وندخلوا في المفيد، ندخلوا في المفيد. الحاج شوف، ما نطولوا ما والو، ويقولوا تكبر مش مليح. صحيح. انت اذا قبلتو كلش الشرط نتاعك كيما تحب انا نخلصو، نخلصو لك الذهب، نخلصو لك الدنانير، ايوا تديه عسل، تديه قمح، كيما حبيت الحاج. كثر خير كثر خير. وزيد اذا حبيت خليها وخليها راس المال نديروهم بعد نتقاشوا. صحيح عليك. وبنتي انا تعرفها؟ نعرفها الحاج. وين تعرفها؟ déjà مرة على مرة جيت تزور المزرعة. الحاج انا نحكي لك عن المزرعة السعيدة تاع الفيسبوك. ياه صافي دير كثر خيرك، راك شربت بيا الوقت بارك الله فيك. ما صارت الحاج، جاي نطلب في بنتي. ايه صحيح، انتم شوفوا ابني راكم جيت مدروش واللي حقتوا العولمة والتطور هذا اللي حماكم وبدل لكم العقلية. معليش بصح جبت بيا وقتك بصحتك. شوف مزرعة الحاج، شوف اسمعني اسمعني واش نقول لك. صحيت وحيدك مبروكه. شوف واش نقول لك، دوكا تروح تخرج وتفتح الفيسبوك تاعك، تبعث لاصحابك وجيرانك في الفيسبوك l'invitation، تقول لهم les fiançailles والفاتحة راها في مزرعة السعيد، وخرج الله لك. سيداتي وانسي سادتي أعزائنا المشاهدين، مرحبا بكم في عناوين دشرة الأخبار. شاب راح يخطب في بيت الجار شرطه فيه مليار، علاو ابن دارو والطفلة ما حبوش يعطوها له. شاب يبيع في السيما وطامع يعطوه جارته فاطمة، ما راهوش مدخل الغاز وطامع يدير الزواج وال courtage. أرجو أنكم قد استمتعتم معنا بعناوين دشرة الأخبار، للتفاصيل تاعها لحد الساعة مازال. السلام عليكم. ادخل. السلام عليكم. ريح ريح من بعيد من بعيد بارك. لاباس الحاج؟ لاباس لاباس. اش راه من الدار؟ لاباس لاباس الحمد لله يا رب. خير ما جاوك. والله يا الحاج راني جايك في واحد الامر هكذا وراني حشمان منك الحاج. ولا خير ان شاء الله. والله قالوا لي راه عندك طفله زينة وعاقله وتاع دين، وراني جاي قاصدك بالحلال الحاج. هي راكم كل تهضروا بالهضره هذه، راكم كل وراك قادر عليها ولا ان شاء الله يا ربي، على ربي ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. شوف كاين واحد ال dossier. تاع شباب. ماركي دوك تعرف ماركي. بسم الله. يا اخي راك جاي تتزوج. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. تتزوج. والله انا ويا الحاج. وراك قادر عليها. والله انا ويا قادر. الحمد لله. ماركي شوف. بسم الله. فصيلة الدم تاعك. فصيلة الدم الحاج. ايه. راك متأكد؟ الشهر ومكان ميلاد ماركي واش راني نقول لك هو وش هنا. شهر ومكان ميلاد. زيد الحاج. الخدمة والدخل الشهري وماذا بك تكون أصلية. قداه عندك ال profil فيسبوك؟ قداه ال profil؟ الحاج راك تخرب ولا راك sérieux؟ ماركي ايه راني sérieux ماركي. شوف الماركة تاع الطوموبيل تاعك. ال plan تاع دارك. واش ما عجبوكش الشروط؟ كان ما عجبوكش والله يا الحاج قد تقول لك زايد الحاج. ماركي شوف ماركي. وروح للطبيب جيب لي الشهادة تاع واش تحب تاكل. وجيبهم لي غدوة الصباح على 8:30. ماشي. وإذا فاتك ال délai dossier ك مرفوض. تقدر تروح. روح ربي يجيبها في الصواب ان شاء الله. طيب بلا ما الحاج. يحسب غير ارواح ويتزوج. الناس والله. ادخل. عرفتني على وين رجال الناس تجي في الدواسه هذه راح يجننونا سيدي. السلام عليكم. السلام عليكم. ها ال dossier الحاج. انت جيت عندي قلت لك جيب ال dossier؟ ايوه هذا هو. ايا روح تربح. 3 ايام اروح دير les analyses تاعو. 3 ايام. 3 ايام. زين الحاج. روح يا اخي حالة يا اخي. يا هو ادخل. خلوني ناخذ حاجة خدمة زينة. بسم الله. السلام عليكم. واش راك الحاج؟ شوف هاني جيت الحاج هاني جيت. انت والله راك تعجبني. على بالك راك تجي في وقتك. بصح بعد الدراسة العميقة والتشاور رايح نعطيك النتائج تاوعك. مجلس. اسمع لي يا ابني. انت الفصيلة الدم تاعك مازال ما لقاوهالكش. وانا بنتي عندها B positif. الشهر ولا كان الميلاد تاعك مجهولين. وانا بنتي زايدة في سردينيا 14 فبراير. الخدمة والدخل الشهري يعطيك الصحة. في الحقيقة راك جبتها لي اصلية، بصح دايرينك فيها تخدم شمال وما عندكش المال. الفيسبوك انت يا راك ما تعرفوش وما تسمعش بيه. وانا بنتي عندها 15 profil وراها معاونة تزيد ال profil 16. ال plan تاع دارك عندك فيها chambre وحمام، وال chambre ماهيش مسقفه، والماركه تاع الطوموبيل تاعك انت يا عندك R4، وانا بنتي عندها النيسان 4x4. جبت لي الشهادة تاع واش تحب تاكل. انت تحب تاكل البوزلوف والمسفوف، وانا بنتي هذو الحوايج ما تعرفهمش، تعرف غير الشاورما والبيتزا الاسبانية. فهمتني يا ابني؟ دركا ان شاء الله نقول لك الخبر وان شاء الله يعجبك. وهو في الحقيقة خبر يعني يقنع. ربي يجيب لك من جهة يا ابني. تفضل الطريق مازال قدامك. واش معناتها الحاج؟ كانت باينة تكبر كيما راك في بداية عمري انا وياك، نديرك امينه نخرج معاك نضحك مع شحال غداي نجري موراك، جاري ما جيتك على هواك، وكان بغيتيني من قلبك بلاك نقعد معاك. وصلنا لنهاية هذه الحلقة، ما لنا غير نودعكم ونقول لكم مرحبا بكم عندنا في ال page تاعنا. واذا عجبكم الفيديو بارطاجيوه عندكم، واذا ما عجبكمش ثاني بارطاجيوه بالك يعجب اصحابكم. تهلاو في رواحكم.